السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعين عالم رؤية، مرحبا بكم معايا من جديد. واليوم عندنا واحد الضيفة غادي تقدم لكم طاقة على بافارواز. تابعوا معنا المقادير وطريقة التحضير. غادي نبداو أول حاجة بلاباط سكري، يعني العجين ديال لا طارت، وغادي نبداو على بركة الله. أول حاجة كنبداو بالزبده، 125 غرام ديال الزبده، 125 غرام ديال السكر الناعم، هاد لا طارت كتجي زوينه بزاف. كنديروا شويه ديال المليحه، كنخدموا هاد المكونين مزيان، السكر مع الزبده بهاد الطريقه. كنخدموهم بجوج حتى كيوليو لينا اون كريم. كنخدمو غير بيدينا. ملي كيوليو عندنا المكونين على شكل كريمه ديال الزبده والسكر كلاصي، دابا غادي نزيدو بيضه كامله في العجين هكا، وغادي نخدمو الخليط مزيان. من بعد كنزيدو اللوز، 30 غرام ديال اللوز مطحون. وفي المرحله الاخيره كنزيدو راس ديال معلقه ديال الفانيليا، او اللي ما عندوش هاد الفانيليا يدير ساشي ديال الفاني، و 250 غرام ديال الدقيق. وكنجمعوا العجين ديالنا مع المكونات السابقه بهذا الشكل. هذه هي العجين ديالنا بعد ما جمعناها. دابا غادي نديروها في الثلاجه ترتاح شويه، وغادي ندوزو لتحضير الكريمه ديال اللوز. ترتاح شويه وغادي ندوزو لتحضير الكريمه ديال اللوز. دابا غادي ندوزو باش نحضروا الكريمه اللي غادي تكون في هاد لا طارت على بافارواز. غادي نحتاجو 50 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، شويه ديال المليحه لتحسين الذوق، 50 غرام ديال السكر الناعم. فالمقادير معبوره، كتجي زوينه هاد لا طارت، خاصكم غير تبعوا المقادير. غادي نخدموا هاد الزبده مزيان مع السكر الناعم. غنديروا بيضه كامله بهذا الشكل، وكنخدموا الخليط ديالنا. وغادي نزيدو 50 غرام ديال اللوز مطحون. مشاهدينا، اللوز راه بالقشور ديالو مطحون بهذا الشكل. راه هاد واخا هاد لا كريم ديال اللوز راه ما كتطلبش شي حاجه كثيره ديال اللوز. وغادي نخدموا الخليط مزيان حتى نحصلوا على كريمه. مشاهدينا، لاباط ديالنا خرجناها من الثلاجه بعد ما ارتاحت شويه. دابا غادي ناخذوا الدلكه وغادي نورقوها، وغنديروها في لو مول ديال لا طارت بعد ما دهناه شي شويه بالزبده بهذا الشكل. غادي نورقوا لاباط. درنا واحد البابي كويسون لتحت، او ممكن تستعملوا ورق بلاستيك باش تورقوا العجين. غادي نورقوها شويه بشويه، ومن بعد غادي نديروها في المول، وغادي نتلاقاو باش نوريكم كيفاش
غادي نديروها في المول. مشاهدينا ورقنا العجين ديالنا، دابا غنديروها في المول. درنا هاد الطريقه ديال التوراق باش ما نبقاوش نزيدو الدقيق في لاباط، يعني داك 250 غرام ديالها اللي درنا في الاول 250 غرام تبقى هي، يعني ما نزيدوش الدقيق في التوراق. كنديروها بهذا الشكل في المول، كتجينا سهله بزاف صافي. وكنحيدو لو بابي كويسون فاسيلمون وكنقادوها من الجناب. لاباط ديالنا ها هي في المول، كنتقبوها بالفرشاة مزيان في الجناب وفي الوسط في كل شيء. دابا غادي ندوزو باش نديرو لا كريم اللي حضرنا ديال لي زاموند. ها هي جات بهذا الشكل. دابا غادي نديروها في لا طارت، غادي طيب معاها، بهذا الشكل. غادي نديروها في الفران. ملي غادي نديرو لا كريم ريحه الفاني في لاباط كتعطي زوينه بزاف. دابا غادي نيطاليو هذيك لاباط لا كريم دالموند مزيان في لا طارت، ومن بعد غادي نديروها في الفران. مشاهدينا لا طارت ديالنا ها هي دابا واجده. غادي ندخلوها دابا طيب في الفران على درجه حراره 180 درجه مروحه بالنسبه للفران الكهربائي. اللي ما عندوش الفران الكهربائي عنده الفران العادي غادي يدخلها، غادي طيب من التحت وغادي تحمر شويه من الفوق وغادي نخرجوها. وخليكم معايا باش نحضروا لا كريم بافارواز. سيدينا درنا واحد 4 يطرو ديال الحليب كيسخن، وعندنا 3 ديال لي جون دوف يعني صفار البيض غادي نخدموهم. درناهم في واحد لو بول، وغادي نزيدوا عليهم معلقه كبيره ديال السكر الناعم بهذا الشكل. وغادي نديروا واحد 4 معلقه ديال الفاني بهذا الشكل. وغادي نخدموا هاد المكونات بهذا الشكل. الحليب ها هو سخن. دابا غادي نديروه نزيدوه على الخليط اللي درنا بهذا الشكل، بشويه بشويه. دابا غادي نرجعوا هذا الخليط للكاسرونه ديالنا، وغادي نشعلوا البوطه وغادي نقصوا منها حتى لحد باش نحصلوا على واحد الكريمه خفيفه اللي غادي نديروها فوق لا طارت. الخليط ديالنا هو كيطيب فوق البوطه. دابا غادي نجيبوا واحد 2 اوراق ديال الجيلاتين وغادي نذوبوهم في شويه ديال الماء بارد بهذا الشكل، وغنزيدوهم على الخليط ديالنا. لا كريم ديالنا هي طابت. دابا غادي نحيدوها من فوق البوطه، غادي نزيدوا عليها هادوك 2 وريقات ديال لا جيلاتين اللي ذوبنا بهذا الشكل، وغادي نخلطوا الخليط ديالنا مع الاوراق ديال الجيلاتين بهذا الشكل. مشاهدينا لا كريم ديالنا هي موجوده. غادي دابا نديروها في لو بول، نديروها في الثلاجه، وخليكم معايا باش نحضروا لا كريم النهائيه ديال لا بافارواز. مشاهدينا هنا في هذا لو بول درنا 200 مليلتر ديال الكريمه السائله، وغادي نطلعوها بلو باتور. بالنسبه للكريمه السائله هذه راها رخيصه بزاف، خديتها ب7 دراهم وكتجي زوينه بزاف. مشاهدينا هذه لا طارت ديالنا خرجناها بعد ما طابت بالتحضيرات الاوليه. دابا غادي ندوزو لي كريم اللي حضرنا. هذه لا كريم شونتيي ولا كريم انجليز اللي صوبنا. لا كريم انجليز هي لا كريم اللي خدمنا في الاول ودخلناها للثلاجه، ولا كريم شونتيي هي داك لا كريم ليكيد اللي خدمناه بهذاك لو باتور طلعناه. دابا باش نحصلوا على لا بافارواز يعني لا كريم بافارواز
غادي نخلطوا لا كريم انجليز مع لا كريم شونتيي باش نحصلوا على لا كريم بافارواز. كنخلطوا لي كريم ديالنا بجوج بهذا الشكل بشويه بشويه. كنبقاو نزيدوا لا كريم انجليز شويه بشويه على لا كريم شونتيي و كنمزجوا المكونين مزيان بهذا الشكل، يعني لي دو كريم حتى كنحصلوا على لا كريم بافارواز. بعد ما صوبنا لا كريم بافارواز بهذا الشكل، دابا غادي نديروها في لا طارت ديالنا بهذا الشكل. كنديروه بشويه بشويه حتى كندخلوها كامله في لا طارت ديالنا. مشاهدينا، هذه لا طارت ديالنا خرجناها من المجمد بعد ما وضعناها تقريبا 21 دقيقه. دابا غادي ندوزو للتزيين. مشاهدينا، بالنسبه للتزيين فهو اختياري، كل واحد يقدر يزين بداكشي اللي عنده او متواجد عنده في الدار. حنا اختارينا هاد الفواكه المجففه وغادي نزينوا بها لا طارت ديالنا. ممكن تستعملوا حتى الفواكه العاديه وتزينوا بها لا طارت ديالكم. مشاهدينا، بالنسبه للتزيين كيف سبق لي وذكرت في الاول فهو كيبقى اختياري على حساب كل واحد. فاحنا حاولنا نزينوها بهاد الفواكه المجففه. ممكن تستعملوا الفواكه الطبيعيه، لي فريز، لي كيوي، على حساب كل واحد. هاد لا طارت راه كتجي راقيه زوينه بزاف وكتجي لذيذه. تابعوا معنا وغادي نوريكم الشكل النهائي ديال هاد لا طارت. مشاهدينا، هذا هو الشكل النهائي ديال لا طارت ديالنا، لا طارت على بافارواز. كتجي راقيه جدا، كتجي لذيذه وزوينه وكتستحق انها تجرب. مشاهدينا، الى عجبكم الفيديو ما تنسوناش من لايك، تابوناو معنا، فعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد.